السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني متابعين حبايبنا، هاي المخاليف اللي كانت عندي بالدار، وفي كم واحد من الكبار، الزاج للعمري، الشرابي، المرقع هذا باكستاني، النمر، يعني في شي 10 حمامات تقريبا، الكينج هذا، والريحاني هذا الحدو، السنفور، البقايا تقريبا مخاليف كلها. طبعا كشيتها كلها سوا، هاي القوية هي كمان، طبعا كشيتها كلياتها سوا ما زبش الحال، صارت تروح الدار ما رضت تجي لانها كلياتها مع بعضها. اما الحزين صرت اطيرها هيك، صرت طلع عن واحد واحد والحمد لله مشي حالها. تعي تعي تعال تعال تعال. هذا النور اللي كان بروحه. طب تعي تعي تعي. والانجليزي الاحمر كمان صاير من القوية. تعي تعي. تعي. هاي النوريات اخوة. تعي. بس كل واحد من بطن. تعي. وهذا كمان من القوية. الكينج هذا كان بالزق، صار له أكثر من سنة ونص تقريبا ما طار. جبته رهين قام ما حط طلع، بس لأنه معاه طيرته جبته مرة، خذيته وجبته مش لحاله. هاي القوية. طبعا في بوزلي لقيته حابس من كم يوم، جبته معاي كمان قام ما حط. هذا البوزلي الفوقاني. ودي اطيرهن واحد واحد افضل، اني اطيرهن واحد واحد افضل. تعي تعي. تعي. لا تنسونا بالدعم يا اخوان، اشتراك بالقناة، ضغط الجرس، يوصلكم كل جديد ان شاء الله. طبعا عم استنى القصير يخلص
عشان اعمل لي تنظيف للسطح. هاي فك بيت الدرج كمان، هاي فك بيت الدرج، شايفين؟ هاي فكيته. تعال الفراخ بعدني ما جبتها، ان شاء الله كم يوم واجيبها ان شاء الله باذن الله. حاط معاهم كم طير هذن عسى وعل انه ياخذون طواير لما الفعل ياخذ طيرة اشوف يقعد يزبط. تعال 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 تعال، ما اريد اتعلم مشان ما تروح بس على راح. تعال تعال تعال، هاي ما تروح. تعال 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 تعال. طلع واحد رجع. تعال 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 تعال. مش حال. هذا هو البربريسي، هو الباكستاني مو قاعد عادي.